نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم في لقاء جديد من لقاءات دروس اللغة العربية تحت إشراف أكاديمية الجوهري. اليوم سنتعلم بعض الكلمات والأساليب والتعبيرات التي تستعمل حول كيفية إلغاء الموعد. مثلا لديك وقت محدد، موعد خاص عند فلان، عند زيد الآن، وأنت مثلا لا تستطيع أن تصل في الوقت المحدد وكذلك في الوقت المقرر، وتريد أن تلغي هذا الموعد. فكيف تقول؟ فكيف تعرض؟ فكيف تستعمل الكلمات بالعربية؟ سنتعلم اليوم بعض الأساليب. مثلا لن أتمكن من الحضور، أي أنا لن أستطيع، لا أستطيع الحضور. لدي حالة طارئة، لدي حالة طارئة مجھے ایمرجنسی ہے. لدي حالة اضطرارية، مجھے مجبوری ہے. الحالة الاضطرارية. لن أتمكن من الحضور، لدي مرض مفاجئ، أنا لا أستطيع الحضور بسبب المرض المفاجئ. بسبب لدي سفر اضطراري، بسبب السفر الاضطراري. سفر مفاجئ. مفاجئ هذا أيضا معنى طارئ، emergency. لا أستطيع الوصول في موعدي، أنا لا أستطيع الوصول في الوقت المقرر. لدي أمر اضطراري، مجھے اضطراری کوئی مسئلہ ہے. لدي أمر مفاجئ لدي أمر طارئ بمعنى emergency. لا أستطيع الحضور في الوقت المحدد بسبب السفر الاضطراري. لا أستطيع الحضور في الوقت المحدد بسبب السفر المفاجئ، ایمرجنسی سفر کی وجہ سے. لا تؤاخذني، سيصعب علي الحضور في الموعد المتفق عليه. میرا مؤاخذہ مت کیجیے. سيصعب، صعب يصعب سيكون صعبا مشكلا. علي الحضور في الموعد المتفق عليه. لا أحضر في الموعد ولذا قد أحتاج إلى إلغاء ذلك الموعد. أنا لا أحضر في الموعد ولذا قد أحتاج إلى إلغاء ذلك الموعد. قد يصعب علي حضور الموعد ولذا أحتاج لإلغاء الموعد. لا أحضر في الموعد بسبب الزحام الشديد، بسبب الزحام الشديد. لا أحضر في الموعد بسبب تأخر القطار. هناك أكثر أصدقاء يسألونني عن تعليم اللغة العربية وهم يريدون أن يتعلموا اللغة العربية، فيسألونني كيف هم يتصلون بي. إن شاء الله تعالى سننشر في منشوري إن شاء الله في تحت هذا المرئية رقم واتساب، عليكم أن تتصلوا بي إن شاء الله تعالى. نحن سنقيم حينا بعد حين دورة لتعلم اللغة العربية الفصحى. من كان منكم هو يريد أن يتعلم العربية الفصحى من البداية، أم من المستوى المتوسط، أم من المستوى المتقدم، فعليه أن يتصل بي على واتساب إن شاء الله تعالى. سنعين له برنامج خاص إن شاء الله تبارك وتعالى. لا أستطيع الحضور في الوقت المحدد بسبب تأخر الطائرة، الطائرة ستتأخر الطائرة، لهذا السبب أنا لا أستطيع الحضور. لن أتمكن من الحضور في الوقت المحدد بسبب تأخر الحافلة. لا أحضر غدا بسبب المرض. لا أستطيع الحضور اليوم بسبب الانشغال الشديد، بہت زیادہ مصروفیت کی وجہ سے. أنا أحتاج لإلغاء الموعد بسبب سوء الأحوال الجوية. أنا أتأخر عن الموعد بسبب تعطل السيارة.
انا اتاخر عن الموعد بسبب حدوث موقف طارئ، ایمرجنسی مسئلہ پیش آنے کی وجہ سے. انا اتاخر 5 دقائق بسبب الازدحام المروری، ٹریفک یعنی جام ہونے کی وجہ سے میں 5